كلنا نفسنا يبقى عندنا مبرد ميه اللي هو الديسبنسر، بس كلنا بنبقى محتارين لما بنيجي نشتريه لان في منه انواع كتير وماركات كتير. طبعا بعد نجاح الفيديو اللي فات بتاع الفرق ما بين الغساله الاوتوماتيك والغساله الفوق اوتوماتيك، وابتدت تساؤلات الناس تجي لي وابتدت الناس تقول لي جزاك الله خير استفدنا من معلوماتك، وانا كنت مبسوط جدا. كان السؤال اللي انتم شايفينه هنا ده، زي ما احنا شايفين استاذ احمد بيسالني على الفرق ما بين مبرد الميه التحميل السفلي اللي هو فيه قاروره من تحت او التحميل العلوي اللي فيه قاروره من فوق، وسالني على براند معين اللي هو كولدير. مبدئيا من حيث سؤالك عن البراند، براند محترم جدا وبراند مشهور جدا ومعروف في مجال مبردات الميه بالذات ان هو يعتبر الاختيار الاول للعديد من الناس، وانا عن نفسي برشحه لك كويس جدا. من حيث بقى جزئيه سؤالك بتاع اجيب قاروره من تحت ولا قاروره من فوق، انا هرد على السؤال ده في العموم. قبل ما تشتري مبرد الميه لازم تحدد بالظبط احتياجاتك لجهاز المبرد، سواء كنت محتاج ميه فتره اللي هي بالدرجه العاديه او ميه ساقعه او ميه سخنه، لان من ضمن برضو انواعه من حيث الميه اللي بينزلها هتلاقي عندك ان في مبردات 2 حنفيه، دي غالبا بتكون سخن وبارد. في عندك الثلاثه حنفيه اللي بينزل سخن وبارد وفاتر اللي هو درجه حراره الغرفه العاديه خالص. وكمان هتلاقي منه اشكال مختلفه وكماليات متنوعه، كمان هتلاقي منه احجام مختلفه، هتلاقي منه الديسكتوب الصغير وهتلاقي منه المقاسات الكبيره وهتلاقي منه في ثلاجه من تحت وهتلاقي منه في حافظه من تحت. وكمان لو عندنا اطفال هيبقى اختيارنا الامثل في حاله ان احنا عايزين حاجه بتنزل ميه سخنه او هنشغل خاصيه الماء الساخن فيه لان هي يمكن فصلها، يبقى لازم يكون الزرار بتاع الميه اللي بينزل الميه السخنه فيه قفل امان للاطفال. هنيجي بقى لجزء تصنيف مبردات الميه. مبردات الميه عشان نبقى عارفين متصنفه معانا لنوعين اساسيين، في نوع بيشتغل بدون قاروره اساسا وفي نوع بيشتغل بقاروره. هنروح بقى للجزء الاول من موضوعنا، مبردات المياه بدون قاروره اللي ما بتحتاجش معاها القاروره اصلا. النوع ده بيكون عباره عن مبرد ميه بيتصل مباشره بمصدر المياه اللي هو الحنفيه او الماسوره اللي حضرتك بتوصل منها توصيله الميه للجهاز على طول، وبيشتغل بدون قاروره. وده بيوفر على حضرتك مجهود تركيب القاروره او تقل حجم القاروره معاك او تكاليف القاروره. لو حضرتك مثلا عايز توفر على المدى البعيد، النوع ده بيكون ثمنه غالي، بس على المدى البعيد بيوفر معاك لان مصدر الميه المباشر فيه بيوفر معاك تكلفه تغيير القاروره كل شويه. هنلاقي حد بيقول لي ان الميه اللي في القاروره بتكون ميه معقمه، فبالتالي لما اخد من مصدر الميه المباشر فانا كده مش بشرب ميه نظيفه او هتعرض للشوائب اللي بتنزل من المصدر المباشر للميه. الرد على السؤال ده هيكون ان بيكون متاح فيها فلتر بتاع الميه في اجزائها نفسه، بيكون فيها فلتر ميه بينقي معاك الميه من الشوائب. هنيجي بقى للنوع الثاني في تقسيمتنا وهو فلتر الميه ابو قاروره. هنا بقى ده السؤال اللي انا اتسالته في اول الفيديو، تحميل سفلي اللي هو قاروره فيه من تحت ولا تحميل علوي اللي هو القاروره فيه من فوق. اول حاجه اللي تحميل سفلي اللي القاروره بتاعته من تحت هنشرحها مع بعض كده، بس خلينا متفقين على فكره واحده ان طالما هو الجزء اللي تحت انا استخدمته فهو ولا فيه حافظه ولا فيه ثلاجه. الميزه في النوع ده وناس كتير بتحبها ان هو القاروره طبعا وهي مليانه بتكون تقيله معانا، فلما بنيجي نركبها بتبقى في مشكله في حجمها وفي مشكله في تركيبها، فانت كده سهلت على نفسك موضوع تركيب القاروره وتجنبت ثقل حجمها وصعوبه تركيبها لو انت مش بتقدر تركبها. كل ما سبق ده كوم وشكله الانيق ده كوم تاني خالص، لان طبعا القاروره بتكون مخفيه عن العيون. في منه انواع بينزل معاها مؤشر بيعرفك مستوى الميه وصل لحد فين عشان ما تحتاجش ان انت كل شويه تفتح الباب اللي تحت فيه وتبص على القاروره هي خلصت ولا لا. النوع ده هيكون عيبه الوحيد زي ما ذكرنا كده انه مش متاح فيه ان يكون موجود فيه ثلاجه من تحت او حافظه، بالاضافه ان تكلفته اعلى من تكلفه النوع اللي القاروره فيه بتكون متركبه من فوق وسعره بيكون اغلى في السوق. نيجي بقى للنوع الثاني اللي هو مبردات المياه تحميل العلوي او القاروره العلويه، وده الاكثر شيوعا واللي غالبا بنشوفه في كل الاماكن وفي كل البيوت وفي كل المكاتب اللي احنا متعودين عليه. طبعا كلنا متعودين عليه لان زي ما ذكرنا ان من عيوب المبردات التحميل السفلي ان هي غاليه، فالاكيد ان مبردات التحميل العلوي او اللي بتركب فيها القاروره من فوق ارخص في السعر، وده سبب بيدفع ناس كتير ان هي تشتريه عشان هو كده منتشر وموجود عند كل الناس. برضه هيكون العيب الوحيد فيه وهو ان انت تحط القاروره وتقلبها، ففي ناس بتنزل ميه تدلق عليها، تنزل ميه تدلق في الجهاز. الحجم نفسه والثقل نفسه بتاع القاروره بيكون مشكله عند بعض الناس اللي عندها مشكله ان هي تشيل احمال، بالاضافه طبعا للشكل ان انت بيكون عندك مبرد والقاروره موجوده فوقيه، فده بيعتبر عيبه الوحيد. بس نرجع نقول ان في ميزه تاني
ان انت بالنظر بتقدر تحدد اذا كنت محتاج تغير القاروره ولا لا، لان القاروره موجوده قدامك في المبرد نفسه، فبالتالي بتقدر تحكم انت عايز تغيرها امتى وقربت تخلص او ما قربتش تخلص. كل ده بيكون سهل بالنسبه للمبرد التحميل العلوي. بص انا وضحت لك بسرعه كده في الفيديو ده الفرق ما بين مبردات الميه وبعدها، وحريه الاختيار متاحه ليك. بس عايز اكد عليك سواء تحميل سفلي او تحميل علوي مش هتفرق كتير، انت اللي بتحدد، وده بناء على طلبك وبناء على احتياجاتك. زي ما قلنا الفروق ان مثلا شكل القاروره من فوق، بس الجهاز هو نفس الجهاز في الكفاءه والجوده. اخر حاجه احب اقولها لكم ان حضرتك يكون عندك مبرد ميه في البيت او في مكتبك، دي حاجه كويسه جدا. الجهاز ده جهاز فعلا جهاز مهم في كل بيت وفي كل مكتب لو توفرت عندك الامكانيات الماديه انك تشتريه. اخر طلب بطلبه من حضراتكم بعد اذنكم، اي حد شاف الفيديو ده ولو الفيديو ده عجبك دوس لايك على طول ما تترددش، وكمان سيب لي كومنت ادعي لي فيه دعوه حلوه انا واولادي، وما تنساش تعمل شير للفيديو دوت عشان يوصل لاكبر عدد من الناس. ولو عندك اي استفسار ابعتوا لي على طول ما ترددش وانا هساعدك على طول. وما تنساش تابعني على كل وسائل السوشيال ميديا اللي ظهرت قدامك ديت. مبسوط جدا بدعمكم ليا ومبسوط بكومنتاتكم وتفاعلاتكم معايا. سامح سعيد.